والله والله بدي اطلع اقول له لعمو فتوس يزي يطريق قتلي يذيب ازلي. مدام انا جاي اطلب قرض عشا مطعم. الشيخ سعد رجع. ايه واذا رجع هالقد بدها يعني؟ اكيد هالقد بدها، ما هو وماشي عادي فوتنا ببيت حيط، كيف اذا رجع؟ قربت تنحل الأربعة بعد الأخبار على الجديد.